إلى تفاصيل الظهيرة، أهلا بكم. رياح عاتية يمكن أن تصل سرعتها إلى 100 كيلومتر في الساعة بدءا من عشية اليوم وإلى منتصف الليلة المقبلة في مجموعة من المناطق الساحلية وكذلك برحمنا ومراكش وترودان ثم تطوان وصولا إلى ترفاية. مديرية الأرصاد الجوية تتوقع أيضا أمطارا عاصفية قد تصل إلى 150 ملم في مرتفعات الريف.